السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وصلنا واحد الفقرة. طبعا قبل ما نبدا الفقرة خصني نعمل لاكتيفيتي ديال ديتيرميني دي دو. شنو معنى دي دو؟ يعني لي ديفيزور دو نومبر دو، لي ديفيزور ديال نومبر دو. كنعملو دو هنايا وهنايا. طبعا دو كتقسم على واحد، وإلا جينا نشوفو كتقسم على جوج كدينا واحد. إذا هذا هو لي ديفيزور ديال لو نومبر دو. لي ديفيزور غتفهموهم ملي غنعملو يا اخرين. ديفيزور ديال لي نومبر 3، لو نومبر 3 كنعملو 3 هنايا هنا. طبعا اللي بغا يفهم شنو كنعمل يدوز الفقره ديال لي ديفيزور. 3 واش كتقسم على واحد؟ كتقسم كدينا 3. واش كتقسم على جوج؟ لا، كتقسم على 3 كتعطيني واحد. اذا صافي حنا وصلنا. الا وصل هاد الطرف من هاد الطرف راه هما هادو لي ديفيزور. غنعملو لي ديفيزور ديال 5. طبعا هنا كنعمل 5 وهنا كنعمل لي ديفيزور ديال الا جينا نقسمو 5 على 1 يعطينا 5 على 2 ما كيتقسمش، على 3 لا، على 4 لا، على 5 كيتقسم كيعطيني 1. دي 13 هنا 1 هنا 13. طبعا 13 واش كيتقسم على واحد؟ نعم كيعطيني 13. واش كيتقسم على جوج؟ لا. 3 لا، 4 لا، 5 لا. طبعا انا كنجرب لان هذا الا جينا نشوفو واش كيتقسم على 4، هذا ماشي مضاعفة العدد 4، على 5 ماشي الاخر ديالو 5 ولا الاخر ديالو 0. طبعا هادشي كنهضر على الفقرة السابقة. على 6 طبعا ماشي مضاعفة 6، على 7 لا، على 8 لا، على 9. طبعا على 9 شفنا الفقرة السابقة 1 زائد 3 كتساوي 4. 4 ما كيتقسمش على 9 وما كيتقسمش على 3. إذا صافي لي ديفيزور هما 13 و 1. ديفيزور ديال 37 كذلك إلا جينا نشوفو هنا 1 هنا 37. 37 على 1 كديني 37. إلا بقيت ماشي على جوج ما كتقسمش على 3 على 4 على 5 على جميع الأعداد تنوصل 37. و 37 على 37 كيعطيني 1. وطبعا إلا لاحظنا أن جميع لي ديفيزور هنايا خرجوا فيهم جوج لي ديفيزور هو العدد ديالنا 1. إذا هنا الفقرة ديالنا كتبدا. الفقرة ديال لي نومبر بروميي. Un entier naturel P supérieur ou égal à 2, il dit premier si seuls diviseurs sont 1 et P. يعني ملي كنجبر واحد العدد فيه دو ديفيزور هو يعني نفسه واحد كنقولوا انه دي نومبر بروميي. مثلا تيكون مثال 2 و 3 و 5 و 7 11 13. وحنا ماشي هادو des nombres premiers. Remarque, pour étudier la primalité d'un entier naturel N, on cherche tous les nombres premiers P qui vérifient P inférieur ou égal à racine de N, c'est N est divisible par un de ces nombres alors N n'est pas premier. واخا كيفاش نشرحوا هذه؟ خصنا مثال باش نقدروا نشرحوه. غنعملوا اكزومبل باش نفهموه. Montrons que 97 est un nombre premier. باش نبينوا ان 97 est un nombre premier اش كنعمل؟ كنحسب جذر 97. قلنا اول حاجه كنحسب جذر 97 بماكينه ديال الحساب. كنشوفوا شحال كتعطينا جذر 97 في الماكينه ديال الحساب. كتعطيني قيمه تقريبيه 9.84. اذا كنشوف لي نومبر بروميي اللي تحت 9.84. قلنا لي نومبر premier inférieur à 100. طبعا تحت 9 كاينه 9 ماشي est un nombre premier car 9 كيتقسم على 3 و 9 كيتقسم على 9 و 9 كيتقسم على 1. الا جينا نشوفوا لي ديفيزور ديال 9 هما 1 و 3 و 9. يعني 9 ماشي تا النومبر بروميي. الوغ عمر اللي موراه سون 7 5 3 2. هادو لي نومبر بروميي مهمين 7 و 5 و 3 و 2. لي نومبر بروميي انفيريور هما هادو. شنو غنعمل؟ 97 ne sont pas. غنجرب نقسم 97. انا جيت نيشان. وعلاش جيت نيشان؟ لان قال لي مونطرو. يعني ضروري ملي كيقول لي مونطرو باين ان
يعني ضروري خصك تجبر هاد العدد ني ايت ان نومبر برومي، خصك تجبرو ايت ان نومبر برومي. غتقسم 97 على 7 غيعطيك عدد بالفصيل، غتقسم 97 على 5 غيعطيك عدد بالفصيلة، غتقسم 97 على 3 غيعطيك عدد بالفصيلة طبعا، غتقسم 97 على 2 غيعطيك عدد بالفصيلة. puisque 97 puisque son n'est pas divisible par يعني ما كيقسمش 5 et 5 7 et 5 et 3 et 2 alors بما ان ما كيتقسمش على هاد الاعداد 7 و5 و3 و2 alors كنقولوا ان 97 est un nombre premier. صافي هيدا كيفاش تبين ان نومبر بروميي بهاد الطريقه هادي. باش كتبين ان نومبر بروميي بهاد الطريقه كتحسب اول حاجه كتحسب الجذر ديال العدد ديالك، كتشوفو من قريب مش من عدد قريب، كتشوف لي نومبر بروميي انفيريور يعني صغارين على ديك العدد هذاك، يعني صغارين على هذا، وكتجرب ان ديك العدد اللي عندك واش كيتقسم على ديك الاعداد لي بروميي. الا تقسم على واحد فيهم ايتا نومبر بروميي، الا ما تقسمش على واحد فيهم الا تقسم على شي واحد ني با ان نومبر بروميي، الا ما تقسم على حتى شي واحد فيهم ايتا نومبر بروميي. هنا طبعا 5 كنعرفوا واش العدد كيتقسم على 5 هذا الاخر ديالو ما فيه شي 5، واش كيتقسم على 3 تجمع 9 و7 يعطيك 16 ماشي مضاعفات العدد 3، وطبعا هذا ماشي عدد زوجي باش يتقسم على 2. صافي هنا كتنتهي الفقره ديالنا ديال نومبر بروميي، وشكرا على التتبع ديالكم.